احلفي لي، قولوا كلام الله انا. على شنو احلف لك؟ هسه قولي انت. على اني ليش احلف؟ لا، علي من احلف؟ شنو بايقة اني؟ اني ما قلت لك، ما مجبور تبقى وياي. انت ما تقول انت ولد؟ انت مجبور علي لو شنو؟ مو مجبور عليك. لا، شنو؟ صوتك شوي خشن. ايه، لعب حديد. يعني سؤال. جواب، اسمعك. الوانك المفضلة شنو؟ هسه انت مو تقول ولد؟ عوف الالوان، عوف هاي السوالف، يلا الله وياك، bye bye. انت تقولين على بني، ها؟ لا لا، انت صار لك ساعتين سوالف، واني اميزت الولد، ولد حكى وياي بصوت بنية واني عرفتي. مو صوتك خشن يا عادي. عادي. صوتك خشن يعني مالي. شلون يعني صوتي خشن؟ صوتك والله بيه خشونة، يعني شلون يطق ولد. خطية. انت ذكي، يلا عرفني ولد لو بنية. انت مو تقول اني اعرف؟ ها؟ انت مو تقول اني اعرف؟ يلا يلا اكشفني، ولد لو بنية. يا الله. يلا. يا اخي انت صوتك يعني نعومة ولد، يعني شلون هيك، يعني ميزة من الولد شوية، يعني هيك. والله ما ادري كيفك، اني ما جابرة، اني جابرة شخص اسولف وياه. ها. bye bye. وياك. مو قصة هاي، انا لا قصة شي ولا هاي، انا اي ما علي. اللي يسوي هيك هذا انا اعتبره شنو هو؟ اي. حرامات يسمى زين. والله صحيح، والله صحيح. واني قلت لك قبل، اول ما سولفنا قلت لك هيك هذا الحكي، قلت لك انه عيب على الولد يسوي روحه بنية، صح لو لا؟ اي صحيح. اقول لك. ها. سألت السؤال ما جاوبتي. اي قول. شنو الوانك المفضلة؟ والله أنا كل الألوان ألبسها. لا، المفضل. ماكو مفضل. يعني الأسود، الأحمر. كلهن ألبسهن، حلوات علي والله. السؤال. جواب. سمينة ضعيفة؟ شلون؟ سمينة ضعيفة؟ يعني وزني 70. يعني وصلت السمن لو؟ ها؟ وسط؟ سمنك؟ يعني شلون وسط؟ يعني لا رفيعة كلش ولا سمين كلش. يعني زين، ايه. مو أني ما أحب الضعف ولا أحب السمينة كلش، يعني أحب يعني relax، حلو جسمي. اي. زين، أقول لك عادي نتواصل على الواتساب؟ بس انت شلون تتواصل ويا ولد؟ مو صدق؟ ليش اقول لك يعني انت ليش تورط روحك بشغلات انت مو كفوها؟ ها؟ يلا يا بالعفو. لا والله انا اضوج من هاي السالفة الصراحة. تقدر يعني تقبل انه اني اتنمر عليك؟ لا يا عمري، بس زلت السالفة صارت. والله ما ادري. ها هي؟ لا هات هو عادي، اني مالي غرض والله، ماشي الحقد على اي شخص. يا بعد. الله شاهد. يا بعد، يا بعد، يلا زين سؤال. جواب. بس قولي وعافية أمي ما. لا صراحة ضاعت ماما، ضجت بالبداية، بس هسه لا. أي لا، بس السؤال، بس قولوا عافية أمي ما ضج. إذا السؤال مو زين يعني أنا الصراحة أرجع أغلط عليك. يعني لا. أنا لا هو شو يعني تريدني؟ راح على قولتهم راح سرسرة اقول لك بي متدين. راح اقول لك بي ها. راح اقول لك بي. أي. ها، ولا كنت اذا اضوج منه لو لا؟ قول، أسمعك. اذا كنت اضوج منه اقول لك سد الموضوع، كنت ما سالت خوش. يلا سولف. الملابس الداخلية. ملابس الداخلية، لا لا، أنا تريد أراويك إياها؟ لو تضوجين منها. لا عيب عيب هاي السوالف. اخذت ولد. عمر الشاب اذا لاي شخص يحب البنية ويسولف وياها بهاي السوالف هذا كذاب. لا، مو كل اساس. لا، كلها مو سوا. كلها سوا. يعني والله اكو أقول لك. ولد يسولف ويا بنيه يحبها بهاي السوالف، شلون بعدين راح ياخذها اذا هو أقول لك. مسولف وياها بهاي السوالف؟ لا، عادي، اقول لك هسه سد الموضوع هذا يولي. بعد لا تحكي وياي بهذا الحكي المو حلو. ها هي يا روحي. شو حياتي؟ ها يا عمري. هاف ضوجت، يعني أنا استوني ضايجة من عندك ورجعت. شنو مناسبك الداخلي؟ والله ما أدري، خلنا نشوف. ها. ها. سرع على الواتساب، سرع على الواتساب. أي، ألو. يعني الو ياك، اقول لك روح على الواتساب. أريد منك بوسة. طيب، بوستي هو هيك. جيبيه. معلش، فايفة العسل. ايه، شلونك بالانجليزي؟ ها، ايو، جيبه. خوش والله ذكي، سلمنا على عمك. اي والله يا محمد لو تدري ما سولفنا لك، والله العظيم ذكي على خواله. يعني اقول له يلا فكر، انا ولد لو بنية؟ يظل صافن. لا، كلش ذكي. هذا مثل واحد مرة عندي ولد صاحبي، مو كنت انا قبل كنت احكي بصوت بنيه، يعني من قبل اول ما يعني نزل الاجهزه، صديق عود هم راد يسوي مثله، عود يضحك على الشباب. حكى ويا واحد، حكى ويا زلمه كبير، اول ما حكى وياه ذاك قال له احنا عائله كلنا احنا اذكياء وانت ولد وهاي، واحنا ما تمشي علينا هاي السوالف. قلت له اعطيني رقمه. والله العظيم مره ثواني دقيت عليه، سولفت وياه، والله العظيم اموت عليه. قلت له والله ذكياء انتم. هسه مثل هذا. اي والله، شلون انه ملابسك الداخلية؟ هسه اطيح حظ، هو انا ما شايف ملابسي الداخلية. والله لا حد يباوع، لا حد يباوع. شلون يريد يسلب شرفي ودير بالك وعيب، دير بالك تاخذين صور ويضحكون عليك. شفت بالبداية النصيحة تموت، والله العظيم اي واحد استغفر الله ينصح بالاخير سلم لي. شلون ينصحني بالبداية؟ اي والله دير بالك وما عليك وما اعرف شنو هاي. هذا مثل الشايب ذاك اليوم طلع لي، يعني ما مسوي مقلب بس جاي يقلب هيك بيني وبين روحي. طلع لي زلمه شايب، بابا لا يقشمرونك، انت متزوجه؟ قلت له بس مفصوله. لا ارجعي لزوجك باباتي، سمعي كلام ابوك. قلت له انا ابوي مايت، انا دريت بي كذاب. حبيبتي يا عمري انا مثل ابوك، رجعي لزوجك ولبيتك وجهالك، ما عليك يقشمرونك ذول الشباب، يضحكون عليك، فتحي كاميرا وياخذون صورك، لا تطرقين هيك، لا تامنين باي واحد والسوالف وهاي، وش تحتاجين بخدمتك. يا عمري شكرا الك وهاي. عيشت اللحظه بالبدايه، طب زرقت بوسه. يا حبيبي. يا عمري يرحم الله والديك يا حبيبتي، يلا انا والله عجبت بيك. حياتي انت وهاي. سولفت وياه، شفته سرح، قلت له انت مثل ابوي. ها اي لا صحيح انا ابوك، اعتبريني ابوك وحق الله خبر صعب. قلنا ابو نزل، هو نزل، ما قلت له السلام عليكم، ها بابا ايش تنصحني؟ ولا شرد.